أثار فشل انضمام الجزائر لمجموعة بريكس في الوقت الراهن جدلا كبيرا داخل الوسط السياسي والإعلامي في الجزائر وخارجه، وما زال يلقي بظلاله على الساحة الإقليمية والدولية في محاولة لفك اللغز الذي أبعد الجزائر مؤقتا عن مجموعة بريكس، حيث تضاربت الآراء والتوجيهات والتحليلات حول الأسباب التي أبقت الجزائر خارج أسوار بريكس على الرغم من حجمها ووزنها الدبلوماسي والاقتصادي والسياسي، وتواجدها ضمن معادلة دولية صعبة ومعقدة استطاعت أن تبرهن قوة قراراتها واستقلاليتها عن الغرب بخصوص ملف الطاقة بعد الأزمة الروسية الأوكرانية. ولعل أهم الأسباب التي دفعت بالجزائر خارج أسوار بريكس في الوقت الراهن مقابل قبول عضوية مصر والسعودية والإمارات وإثيوبيا وإيران وفق مراقبين هو استحواذ الصين على قرار مجموعة بريكس من خلال الضغط على المجموعة بقبول أعضاء محددين يخدمون المشروع الصيني العملاق الذي له علاقة مباشرة بتوجهات بريكس من خلال ضم دول لها صلة مباشرة بمشروع الحزام والطريق الذي يهدف إلى ربط الصين بالعالم عبر استثمار مليارات الدولارات في البنى التحتية على طول طريق الحرير الذي يربطها بالقارة الأوروبية، وهو مشروع صيني عملاق تشارك فيه 123 دولة تريد الصين من خلاله تسريع وصول منتجاتها إلى الأسواق العالمية بما في ذلك آسيا وأوروبا وإفريقيا وأمريكا الجنوبية والوسطى. وكانت إيران، الإمارات، السعودية، مصر وإثيوبيا أبرز المنافذ البرية التي تربطها بالصين والتي يمكن من خلالها تجسيد المشروع الصيني العملاق الذي يخدم أجندة بريكس في الوقت نفسه، ثم التوسع لاحقا بضم أعضاء جدد خلال القمة المقبلة بروسيا على غرار الجزائر، وهو ما يتعارض مع التصريحات المثيرة التي أطلقها سيرجي لافروف بخصوص الوزن والهيبة والمواقف الدولية، خاصة وأن معايير الانضمام لمجموعة بريكس ما زالت غامضة إلى غاية الآن، وهو ما يفتح المجال أمام التأويلات والتحليلات والتفسيرات الكثيرة. كما يرى محللون بأن بريكس بقدر ما ستكون كتلة اقتصادية وسياسية لمواجهة الهيمنة الغربية، فهي أيضا كتلة ستكون موجهة لخدمة مصالح الصين وروسيا أكثر من جنوب إفريقيا والهند والبرازيل أو الدول التي انضمت حاليا وستنضم لاحقا، باعتبار روسيا والصين أهم دولتين في العالم تعملان على مواجهة أمريكا والنازية الجديدة في أوروبا.